السلام عليكم. طيب في الفيديو ده احنا هنتكلم عن حاجة مهمة جدا في عالم تصميم الويب. احنا اتكلمنا عن حاجات كتير بس معرفناش ازاي نعمل اللاي اوت بتاع التصميم. اقصد ايه باللاي اوت؟ لو رحنا هنا مثلا على الصفحة دي هتلاقوا هنا ان العناصر عندي متوزعة بشكل مختلف. يعني عندي هنا ديف واخد الحجم ده، بعد كده ديف جايب الحجم ده، ديف جايب الحجم ده، ديف جايب الحجم ده. الكلام ده احنا متعلمناش ازاي نعمله. لو رحنا للمثال التاني اللي هو المثال ده هتلاقوا هنا توزيعة العناصر بالشكل ده. يعني هتلاقوا هنا ان انا عندي هنا اي سايد بار او ناف بار، وعندي هنا بعد كده توب سيلر في صورة جنبيها تايتل جنبيها حاجات. فالكلام ده حتى هم نفسهم متوزعين بشكل معين، ما تعلمناش ان احنا نعمله ازاي. الكلام ده في السي اس اس اسمه فليكس بوكس. ده اللي هنتكلم عنه في الفيديو ده والفيديوهات الجايه ان شاء الله. علشان اشرح لكم الفكره بشكل كويس، انا عملت هنا مثال بسيط عباره عن ديف كبير وجواه عناصر. في بعض المصطلحات او المسميات اللي هنحتاج ان احنا نتعرف عليها. بس قبل ما اقول لك ايه المصطلحات او المسميات دي خليني اشرح لك الفكره اللي احنا بنتكلم عنها. الفكره اللي احنا بنتكلم عنها زي ما قلنا ان احنا ازاي نتحكم في العناصر بشكل قوي. يعني نقدر ان احنا نجيبهم هنا او نجيبهم هنا او نجيبهم هنا، نجيبهم بشكل عمودي زي ما هم معمولين دلوقتي، او بشكل عرضي يعني نخليهم يجوا جنب بعض زي مكعبات بالشكل ده يجوا جنب بعض، او نجيبهم بشكل عكسي يعني نخلي الواحد تحت والسبعه فوق نعمل لهم ريفيرس. انا هنا لسه بديك الفكره العامه لكن هندرس الكلام ده مع بعض. ايه كمان نقدر ان احنا نعمل مسافه ما بينهم، نقدر ان احنا نعمل مسافات ما بينهم او مسافات حواليهم، او ان احنا نخليهم في النص او ان احنا نخليهم هنا. الكلام ده اللي هنتعلمه في الدرس ده والدروس الجايه. اول حاجه علشان نطبق فكره الفليكس لازم يكون واضح بالنسبه لك شويه مصطلحات. انا عندي علشان اعمل فليكس لازم يكون عندي كونتينر او بيرنت شايل العناصر دول، اللي هو العنصر ده في الحاله بتاعتنا، وده بنسميه فليكس كونتينر. ده بيكون الفليكس كونتينر بالشكل ده كونتينر، وده بياخد خاصيه اسمها ديسبلاي فيليكس هنشوفها مع بعض. ودول بيكونوا بشكل تلقائي ادام الاب خد فيليكس او هو فيليكس كونتينر، دول بيكونوا فيليكس ايتمز، دول بيكونوا الايتمز بتوعه. الفيليكس عندي بيشتغل على محور من اتنين، يا اما ان هو بيشتغل على فكره الرو، يا اما ان هو بيشتغل على فكره الكولوم. هنفهم الكلام ده واحده واحده مع بعض. دي مجرد حاجات نظريه لازم ان انا امهد لها علشان اللي هنتكلم فيه يكون واضح. لكن بشكل عام اللي احنا اتكلمنا فيه ان انا ازاي احرك العناصر، ازاي احرك العناصر واحطهم في اماكن مختلفه. خلونا ندخل في الشرح. علشان اخلي انا هنا رحت عملت كونتينر ديف كونتينر وحطيت جواه اكتر من ايتم، 7 ايتمز، 7 ديفات. اديت لكل واحد فيهم بادنج ويتس 20 هايت 20، حاجات بسيطه بس علشان يبانوا. علشان اخلي العناصر دي تشتغل معاها فكره الفليكس لازم اجي للاب بتاعهم الكونتينر بتاعهم او البيرنت بتاعهم اديله ديسبلاي فليكس بالشكل ده. ريلود، هتلاقوا ان هم جم جنب بعض. ليه جم جنب بعض؟ في خاصيه مهمه جدا الفليكس بيشتغل عليها، وهي اللي خلتهم جم جنب بعض، وهي اللي هتخلينا نبدا ان احنا الخاصيه اللي احنا هنتكلم عنها دي هي اللي هتسمح لنا ان احنا نخليهم هنا او نجيبهم هنا او نجيبهم بشكل عكسي او نجيبهم كده او نجيبهم برضو بشكل عكسي. وهي اسمها بكل بساطه فيليكس دايركشن. لو رحنا هنا كتبنا فيليكس دايركشن، فيليكس دايركشن الديفولت فاليو بتاعها هي رو زي ما هي موجوده دلوقتي. لو عملنا رو هنلاقي ان مفيش حاجه اتغيرت، رو بالشكل ده مخلينها رو. طيب لو رحنا عملنا لها حاجه اسمها رو ريفيرس، اعكس لي الرو، هتلاقوا زي ما انتم شايفين ان الواحد رايح على اليمين عكس الاتجاه والترتيب بتاعهم. الواحد رايح على اليمين، الاثنين، الثلاثه عكسنا الاتجاه بتاعهم. طيب عندنا ايه كمان؟ عندنا كولوم، كولوم بالشكل ده. كولوم خلاهم عمود زي ما كانوا بس المره دي احنا اللي متحكمين فيها ففي فرق. وعندنا كولوم ريفيرس بالشكل ده زي ما انتم شايفين. فدي الفكره بكل بساطه، دي فكره الفيليكس، دي فكره الفيليكس دايركشن، الاتجاه بتاع الفيليكس. ان احنا عندنا ليه 4 حاجات. عندنا ليه رو الديفولت، عندنا ديفولت، عندنا رو ريفيرس، وعندنا الكولوم كولوم، وعندنا الكولوم ريفيرس. يا رب فكره الفليكس تكون واضحه، فكره الفليكس كونتينر والفليكس ايتم والفكره الفليكس دايركشن رو
كولوم ريفرس، رو ريفرس تكون واضحه. ده مجرد تمهيد، لكن احنا النهارده اتكلمنا عن الديسبلاي فيليكس واتكلمنا عن الفيكس دايركشن، وكل درس من الدروس اللي جايه هنتكلم في حاجه جديده. فيا رب الفكره دي تكون واضحه، واشوفكم في الدرس الجاي ان شاء الله.